عايز تتعلم ازاي تعمل كرانيش بيوتك بطريقة سهلة وبسيطة، وكمان تعرف تثبتها في الحيطة بالمعجون بطريقة سهلة وبسيطة؟ يبقى انت في الفيديو الصح. وكمان عايز تعمل لون الروز بنفسك وكمان تدهنه بكل سهولة وبكل بساطة، وهنعمل كمان الكشميري. يلا بينا يلا بينا. أهلا وسهلا أصدقائي الغاليين في فيديو جديد مع وسيم كمال للإبداع. هنتعلم مع بعض النهاردة فيديو حلو جدا، فيديو فيه كذا حاجة. زي ما انتم شايفين يا شباب، دلوقتي دي أوضة كنت عاملها من حوالي سنتين. الأوضة دي لبنوتة جميلة، بس البنوتة دي كبرت فعايزين نغير اللون بتاعها وعايزين نعمل الأوضة بلون الروز. بس قبل ما نتعلم يا ريت ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل الجرس عشان يوصل لك كل ما هو جديد. زي ما انتم شايفين يا شباب، فعلا زي ما انتم شايفين احنا عملنا الفيديو ده من حوالي سنتين، وهنبدأ في اول خطوة عشان نجدد الأوضة، وهي اللي احنا هنشيل الورق ده. في ناس كتير بتسألني الورق ده بيتعمل ازاي. زي ما انتم شايفين يا شباب، في صندوق الوصف هيكون في فيديو بيشرح ازاي تلزق ورق الحائط بكل سهولة بكل بساطة. ودلوقتي ازاي بقى اشيل الورق ده؟ زي ما انتم شايفين انا بجيب قماشة وابدأ ابلها مية وابدأ امشيها على ورق الحائط، واشيل بالسكينة او بالصلبة زي ما انتم شايفين بطريقة سهلة وبسيطة. ببدأ امسك القماشة وزي ما انتم شايفين بمشيها على الورق بتاعي وابدأ اشيل الورق بطريقة سهلة. بس يفضل ان انا ابدأ اشيل الورق ده بعد 5 دقايق بعد ما احط المية. وبعد ما خلصت الأوضة كلها زي ما انتم شايفين بتكون جاهزة. وعلى فكرة صاحب الشقة كان بيساعدني ودهنا سقف، وزي ما يظهر في صندوق الوصف ازاي تدهن السقف بنفسك. عشان وقتكم انا هجري الفيديو وهنخش في المرحلة اللي بعدها، وهي تجهيز لون الروز. زي ما انتم شايفين يا شباب انا هستخدم سايبس 700 ده مطفي، وسايبس 2000 وده لميع، وده لون احمر. ببدأ اخد حوالي 2 جالون مطفي من 700 على جالون واحد بس من لميع عشان يديني ربع لمعة. طب لو انا عايز نص لمعة يا شباب، بحط 2 جالون مطفي مع 2 جالون لميع. زي ما انتم شايفين ببدأ احط اللميع على المطفي عشان يديني ربع لمعة. ايه هي التجهيزات المفروض اشتغل عليها؟ زي ما انتم شايفين بجيب مية وابدأ اضيف حوالي نصف جالون على البلاستيك اللي انا حضرته، وابدأ اقلب كويس جدا. عايزين تتعلموا ازاي تحضروا البوهية وازاي تقلبها كويس، فيديو هيظهر زي ما انتم شايفين وهيظهر في صندوق الوصف فيديو جديد ازاي تكون محترف. ابدا اخد لون الروز بتاعي، اللون الاحمر بتاعي، ابدا اخد اللون الاحمر بتاعي وزي ما انتم شايفين ببدا احط سنه سنه عشان اوصل للدرجه اللي انا عايزها. دي اذواق يا جماعه، الروز بيبدا سنه سنه، بلاش نحط احمر مره واحده. زي ما انتم شايفين ببدا اعمل السقف بالفرشه، الزوايا كلها بالفرشه يا شباب قبل ما ادهن. وزي ما انتم شايفين السقف الجميل ده معمول بالطباعة بديل ورق الحائط، هتشوفوه في صندوق الوصف، فيديو حلو جدا هيعجبكم، يا ريت تشوفوه. ودلوقتي هنبدأ ندهن الروز. بصوا يا شباب، بطريقة سهلة وبسيطة اتعلمنا قبل كده بفيديو مع بعض، هتلاقوه في صندوق الوصف ازاي تأسس الحيطان بتاعتك وفي نفس الوقت ازاي تدهنها. فيديو حلو جدا هيعجبكم. عشان وقتكم هنجري المرحلة دي ونخش على المرحلة اللي بعدها. بعد ما خلصت الوجه الأول من الروز زي ما انتم شايفين،
بيكون اللون باين شوية عشان تحتيه كان لبني، فببدأ أخش في الوجه التاني، وبعد حوالي ساعة يا جماعة بخش في الوجه التاني بعد ساعة وهو ده. وبعد ما خلص ببدأ أشتغل في الحيطان اللون الكشميري عشان أعمل قطيفة. وزي ما انتم شايفين يا شباب بعمل القطيفة بطريقة سهلة تدريجيا. لو انتوا عايزين تتعلموا ازاي تعملوا القطيفة في فيديو لوحده هيكون موجود في صندوق الوصف، زي ما انتوا شايفين اسمه أشكال القطيفة. انزل في صندوق الوصف وهتتعلم ازاي تعمل القطيفة بنفسك بمنتهى السهولة. بعد ما خلصنا يا شباب صاحب الشقة حب يعمل فيوتك. زي ما انتم شايفين بدأنا نشتغل في الفيوتك. المفروض ده يا شباب يتعمل قبل الدهانات، بس هو كان نسي يعملها، فبدأ تحضير الفيوتك. بتجيب الكرانيش الفيوتك وتبدأ تحط معجون مخصص للفيوتك. هيكون موجود في صندوق الوصف فيديو ازاي تعمل الكرانيش كلها دي يا جماعة. نظام قرصة بتتحط في النص او السرة بتتحط. شوف زي ما انتم شايفين دلوقتي، زي ما انتم شايفين بعملها بمعجون، بعمل معجون حوالين داير ما يدور او حواليها كلها، وفي النص بحط شوية معجون وابدأ اخد المعجون ده يا شباب واطلع اعمله في السقف، المكان اللي هلزق فيه الكورنيشة بتاعتي او الصورة بتاعتي. وبعد ما حطيت المعجون المخصص للفيوتك بيجي معايا يا جماعة، بيجي جاهز معايا. ببدأ اضغط على القرصة بتاعتي بطريقة جامدة جدا عشان يفرد المعجون. وزي ما انتم شايفين اهو عملت زوم عشان تشوفوا المعجون اللي طلع ده، وابدأ اغطي على. وبعد ما لزقت بجيب يا جماعة مسامير صلب، ايوه مسامير صلب صنارة 3 سنتي. لازم يا جماعة نعمل الموضوع ده، ما ينفعش نعمل معجون كده ونسيبه، لا ببدأ اعمل بالمسامير دي واجي تاني يوم واشيل المسامير دي وادهن بلاستيك مط. وهيظهر لكم دلوقتي يا شباب فيديوهات، يا ريت تخشوا عليها وتقولوا لي رأيكم. وبكده خلص الفيديو بتاعنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.